من هو الشيخ محمد المقرمي؟ السيرة الذاتية. الاسم الكامل: محمد بن عبد الله المقرمي. جنسيته: يمني، من منطقة عزلة المقارمة في مديرية الشمايتين بمحافظة تعز. الخلفية الأكاديمية المهنية: حصل على شهادة بكالوريوس في هندسة كهرباء بحسب بعض المصادر، بالإضافة لدبلومات ودورات تدريبية. الرحلة من الهندسة إلى الدعوة: في بدايات حياته كان مهندساً في الطيران المدني بحسب أحد المصادر، ثم اجتذبه التأمل الروحي والدعوي، فغير مساره إلى التعلم الشرعي، الدعوة والتعليم الديني. عزلة وتفرغ للقرآن: يقال إنه خضع لفترة اعتكاف، عزلة قرآنية امتدت عددا من السنوات، حيث كان يقرأ ويتدبر القرآن، إلى أن أصبح يدعي بأنه يستطيع ختم القرآن في يوم واحد. منهجه الدعوي: يعرف عنه منهج التوازن في التدين، يجمع بين التوحيد الخالص، الزهد، التدبر، والعبادة العميقة، بعيد عن الغلو أو التشدد. أسلوبه وموقفه: كان يدعو إلى التوازن بين العلم والعمل، يقدر عقل الإنسان ويحذر من التقليد الأعمى. نشاطه الدعوي: بدأ من محاضرات ووعظ في مساجد داخل اليمن، خصوصا في تعز، ثم توسع نشاطه ليشمل المحتوى الرقمي، محاضرات، دروس عبر الإنترنت، فكان له جمهور واسع داخل وخارج اليمن. مشاركات ومشاريع: من بين ما عرف عنه إشرافه على مشروع بناء مسجد كبير في مأرب أطلق عليه اسم مسجد فردوس مأرب الكبير. وفاة الشيخ محمد المقرمي: تاريخ الوفاة: فجر يوم الأربعاء 29 نوفمبر 2025. مكان الوفاة: في مدينة مكة المكرمة، أثناء استعداده لصلاة الفجر. ملابسات: المصادر ذكرت أنه توفي فجأة أثناء التحضير لصلاة الفجر. لم يتم الإعلان عن سبب طبي محدد للوفاة حتى الآن، لكن الوفاة جاءت أثناء إقامة للعمرة زيارة مكة. ردود الفعل: نعته وزارة الأوقاف والإرشاد اليمنية في بيان رسمي، مع تأكيد أنها خسارة كبيرة للساحة الدعوية، مشيدة بدوره في الدعوة والتعليم ونشر الاعتدال. إرثه ومستواه: يعد من الدعاة اليمنيين المعاصرين الذين جمعوا بين خلفية علمية، الهندسة، ومنهج دعوي عميق. هذا التنوع أتاح له أن يقدم محتوى دعوي موازن، يجمع بين الفهم العقلي والنفسي والروحانية والتطبيق. أرخ له كثيرا من طلبته ومتابعيه على أنه مهندس روحي، استخدم علمه ومعرفته ليس فقط في العمارة أو التقنية، بل في بناء نفوس البشر وإرشادهم إلى الفهم والتدبر والاعتدال. ترك وراءه كما لا بأس به من المحاضرات والدروس، متوفرة على منصات رقمية، وهو ما يعني أن أثره الدعوي سيستمر، على الأقل في الأوساط التي تابعت محتواه.